درسنا الجديد أيها الأصدقاء هو ظل ديليت الموجود على لوحة التحكم. نحن عندما نحدد خلية الإكسل ونطلب منها ديليت يتم الإلغاء ويتم الحذف مباشرة. لنفترض أننا سجلنا هنا وحددنا هذا المجال وطلبنا ديليت، تم الحذف. هنا هذه البرمجيات عندما نطلب تفعيل ونكتب هنا ونحدد ونطلب ديليت، نرى أنه ظهر لدينا رسالة تنبه هل تريد الحذف. إذا طلبنا لا تحذف، وإذا طلبنا نعم يتم الحذف. ماذا وإلغاء التفعيل في المرات القادمة؟ عندما أطلب تفعيل، عندما أطلب حذف تحذف ولا تعطي نفس النتيجة. فإذا عندما نضغط تفعيل يتم تفعيل هذه البرمجة، أننا application أي نقلة كيبورد ظل الديليت يجب أن ترفق مع MDR. ما هي برمجة MDR؟ الآن نرى. فإذا هذا هو التفعيل. أما هذا هو إلغاء التفعيل. يقول application أي نقلة كيبورد تنفذ فقط ديليت، لا يوجد معها مرفق لبرمجة أخرى. البرمجة الأخرى التي تم تسجيلها هي عبارة عن MDR، تقول أن متغير خذ رقم ويقول VPA أي عملية اختيار للمجال. عندما يتم اختيار مجال، إذا تم اختيار مجال، فإذا تم تحقق اختيار مجال يتم إرسال رسالة لها yes و no وإشارة. هذه الرسالة إذا تم تفعيل اليس يتم حذف المحدد. فإذا البرمجة هي هنا تقول الإف إذا VPA الاسم أو المجال المحدد تم تحديده أكيد، فيظهر رسالة. هذه الرسالة تقول هل تريد الحذف؟ نعم. إذا تم تنفيذ أو طلب ظل اليس الذي كان محددا يمسح. فإذا الديليت هي افتراضيا تمسح عندما تضغط مباشرة، أما عندما ترفق مع MDR يتم تسجيل هذه الأسطر ويتم عرض هذه البرمجة. إنها مهمة جدا لأننا يمكن أن نستخدمها في عدة أصدار للتحكم، ليست فقط ظل ديليت، لأن هذا الابليكيشن 1K يوجد له جميع أو مجال كبير من الرموز الخاصة بلوحة التحكم والأصدار التي تضغط عن طريق لوحة التحكم. البرمجة جميلة جدا والأفكار جديدة. VPA المجال المحدد هذا شيء جديد لم نكن نستخدمه في البرامج في الدروس السابقة. نلتقي غدا. معكم مبرمج جوزيف قسطنطين. أرجو أن تكون الأفكار مفيدة لكم وتتابعون يوميا إن شاء الله. بأمان الله.